شاء الله شباب، ما عندنا شي بعد. هذا عندنا globe بقى، وعندنا ذاك globe ان شاء الله بس يشيلهن، ما عندنا اي شي بقى ان شاء الله. انتبه، فر عليه كلهم. اخر globe بالبيت راح اشده. اوقف، خلنا نقرب الكاميرا شباب. اخر globe راح يشده بالبيت، والسلام الختام. هذا اخر globe يشده بالبيت قدامكم، واحنا بخدمتكم. قيمونا العمل مالتنا. هاي عندكم الصالة، اثنين منفصلات عندنا، اثنين يعني هن شوفوهن. هاي احنا مطفين منها، هاي قدامكم. bye bye.